انا الان اتكلم الى السلطة الجزائرية، والله العظيم نتكلم مع السلطة درك. فهمونا درك، هاد الناس راهم اقسم بالله العظيم لا كاين دراهم. حلف. دراهم موجودين وناخذهم وين ما راهم ناخذهم، وعارف انا وين ناخذهم. منين غتاخذهم؟ انت متاكد بانهم كاينين؟ ياك ما خازنهم للشعب حتى الوقت الحزه؟ ياك ما باغي تجيبوا من عند بو تفريقه؟ ما فيش فلوس، ما فيش فلوس. راه قال لك ما فيش فلوس، فلوس راه مشات، انت خصك تدبر الفلوس من شي قنت اخرى، اما الفلوس قديمة ما تبقاش دوي عليها. و100% انت راه السي تبون راه كنتي مع السي بوتفليقه وعارف الميزانية راها متقوبه. انا كنت في الحكومة تاع 91، وصلنا الى صفر في الخزينة. انت متاكد غير الخزينة اللي وصلتي فيها لصفر ولا شي حوايج اخرين؟ دابا هاد الفلوس واش غتجيبهم ولا ما غتجيبهمش؟ نجيبها، نزيد ناكدك ما نقولش. ماذا بيا تقول لي. لا ما نقولكش. لأن البعض قال باش الجزائر قوة ضاربة العالم كله. راهم موجود، انا نعرف منين نجيب. هو عارف دابا، هو غيجيبها. دابا الشعب الجزائري الشقيق فلوسو كاينه، غير يكونوا مهنين. يكونوا مهنيين، لا رجعة، واستعادة للشعب كل الحقوق نتاعو والقضاء على ما تبقى من العصابة أو نهلك دون ذلك. الرجوع ما كانش. بصح يكونوا مهنين. حلف. أقسم بالله العلي العظيم أن برنامج فخامة الرئيس ما يتوقف. ما يتوقفش مهما كانت الظروف زعما. شوفوا مهما كانت الظروف. هو الحمد لله الفلوس غترجع، واللي دار الذنب يستاهل العقوبة. الشعب الجزائري الشقيق غادي ياخذ حقه، والمفسدين المصير ديالهم السجن. قضت المحكمة العسكرية في أنا عندي ميعاد، أنا عندي ميعاد. فريق محمد مدين المدعو توفيق، وإضافة إلى منسق أجهزة الأمن السابق بشير طرطاق. ها كيفاش؟ ولكن فينا هي الوعود وفينا هي المبادئ؟ هذه بعض بيتك وانت وانا ورانا في كل حتة. قلت هذه بعض المبادئ التي هي أقوى دولة في المنطقة. شكون هما الشفاره اللي قلتي غادي تفضح بالاصابع وتمشي معاهم بعيد؟ كل الجزائريين لازم الانسان اللي نلقوا في la poubelle تاعو الخبز نوروه بالاصابع ونفضحوه. دابا انت كنت كتهضر على المفسدين هما هذوك اللي كيلوحوا الخبز في الزنقة ماشي العصابة. انا ما بقيتش عارف فينا هما البوليس وفينا هما العصابة. انا كيبان ليا في الديمقراطية والتعدديه عطاونا نصوص الريح بالهراوه. الان الجزائر علاقتها الاستراتيجية مع من راهي؟ علاقتنا قوية مليحة، حطينا مع من رانا ملاح. فرنسا ماناش ملاح، اسبانيا ماناش ملاح، الصين قالوا لنا طز فيكم وسمحوا فينا في البريكس، من البريكس سمحوا فينا. روسيا سمحت فينا، شكون اللي بقات لنا احنا الدول اللي راهي الان صديقه معنا مليحة؟ وشكون؟ نص السودان، نص السودان. السودان راه مقسوم على زوج دول، السودان احنا متفاهمين مع نص السودان، نص الاخر ما يحبناش. متفاهمين مع نص مالي اللي هو نص تاع شمال مالي متفاهمين معاه، نص تاع جنوب مالي ماناش متفاهمين معاه. متفاهمين مع نص ليبيا اللي هو نص طرابلس متفاهمين معاه، نص تاع بنغازي مش متفاهمين معاه. هذو اللي متفاهمين معاه، نص السودان، نص ليبيا، ونص مالي، هذو متفاهمين. وربع موريتانيا، حتى موريتانيا ربع موريتانيا. هذو هم الدول الحليفة الاستراتيجية للجزائر. الدول الحليفة الاستراتيجية للجزائر في 2024 هي نص السودان، نص ليبيا، ونص مالي. هذو هم الدول اللي رانا معاهم ملاح، الاخرين كاع. نقول لكم انا واش نقول لكم، هضروا مع الكلب تاع بوتفليقه تاع الخراي بوتفليقه كيف كيف كي هو كي بوتفليقه يكذب على ال journaliste يقول له انا jamais كنت، قالوا له est-ce que vous avez pas soutenu le cinquième mandat، est-ce que ما كنتش مع non شو ذاك الفرنسي قال له mais non، قال له mais moi j'étais éjecté، on dit pas j'étais éjecté يا حمار، même كي يتكلم فرنسي يهضر فرنسي académique، on dit pas je suis éjecté، لا انت وليت بومبا، وليت انت يا شيفونه ولا قرعه تاع ماء، tu éjectes quelqu'un ولا موتور ولا حاجة تبعتها flèche، faut l'éjecter. En gros on dit يا président تاع الخرا يا تبوني ما عندكش مستوى، tu dis que j'ai été remercié ولا j'ai été limogé، نقولوا j'ai été éjecté. حاسب روحك اي bien sûr انت بليغة، ها هاي بليغة، هاي بليغة هكذا éjecté، هاي j'étais éjecté. خي بغلي خي بهدلتنا، لا français لا عربية لا قبيليه لا شاويه لا تركيه، ما تحسن والو. شوفوا اخوتي المشاهدين، صحابي اش واقع لهم من عند الظالم بولكتاف كيسلخ فيهم. شوفوا بارطاجيو. انا الان اتكلم الى السلطة الجزائرية، والله العظيم نتكلم على السلطة. فهمونا، هذا الناس راهم يسبوا فينا في مواقع التواصل الاجتماعي، في وسائل الاعلام، ليل نهار يسبوا في الجزائر ويعايروا في الجزائر ويشكوا حتى في قدرات الجزائر. الجزائر طفي في النار وما يقول لك لا لا مازال تشعل. ومن بعد تستقبل المواطنين تاعهم في البلاد هنا، تعطيهم العمل، خليهم يخدموا ويجوا يزاحموا الجزائريين في خبزتهم. فهمونا دوكا، اذا كانت العداوة تاع السلطة الجزائرية للنظام المغربي غير جاده، قولوا لنا باش نجبدوا رواحنا. انا ما نحرقش اعصابي، انا نقعد عامين وانا نحرق في اعصابي ضد المروك، anti-Maroc، ومن بعد نسمع بالمراركه راهم جايين يخدموا في الجزائر عادي، يدخلوا بالالاف. فهمونا دوكا، فهمونا، العلاقات الدبلوماسية مقطوعة ولا مش مقطوعة؟ هاد الناس اللي يسبوا فينا راكم تتصرفوا معاهم ولا لا؟ لا ولا غير احنا مقدمين الشرف تاعنا ومقدمين العرض تاعنا ورافدين ارواحنا على اكفنا، رافدينها نحاربوا فيهم ونحاربوا في الكيان الصهيوني، وفي التالي يدخل المروكي عبر المطار ويروح يجي يخدم هنا في الجزائر عادي ولا يروح. سمعوا لي مليح، سمعوا لي مليح، سمعوا لي مليح. الزلط والتفرعين كلام فارغ، كلام فارغ. الفانتازية اللي ما يش في محلها كلام فارغ. الفانتازية اللي ما يش في محلها كلام فارغ.